بالجلد الاخضر واللؤلؤي، هواوي تطرح جهازها القابل للطي هواوي ميت اكس 3 بتصميم انيق ونحيف جدا وبوزن 239 غرام. الجهاز يحمل تطبيقات جوجل بصورة رسمية ويحتوي على شاشتين، الخارجية بحجم 6.4 انش والخارجية بحجم 7.85 انش، اثنينهن بمعدل تحديث 120 هرتز وبدقه وبكثافه 426 بكسل كل انش. جهاز يجي بمعيار ال IPX 8 المقاوم للماء والغبار. بالنسبة للنزول بالماء، راح تنزل لحد المتر ونص ويمكن انه تبقى لحد 30 دقيقة كحد اقصى اللي يتحملها الجهاز. الشاشة عليها زجاج مقاوم الكونلون جلاس، وهالشيء يخليها اول شاشة قابلة للطي تحمل هذا النوع من الزجاج المقاوم. بطارية الجهاز 4800 ملي امبير ويشحن بحدود اقصى حد 66 واط ويشحن wireless لحد ال 50 واط. كاميرا الجهاز راح تجي الكاميرا الرئيسية ب 50 ميجا بكسل، كاميرا بزاوية فائقة الاتساع بدقة 13 ميجا بكسل، كاميرا بيريسكوب المقربة بدقة 12 ميجا بكسل واللي تدعم تقريب لحد 500.